الآن في سوريا. بس بدي أدخل مباشرة، البعض يقول أنه أنتم تستهدفون القرى الشيعية، تخطفون لبنانيين شيعة ومن ثم تستغربون تدخل حزب الله. أي مصلحة لكم باستدراج حزب الله إلى الداخل السوري؟ لا مشكلة مع شركائنا في الوطن سيدتي، المشكلة مع من يسمحون لنفسهم بالتكلم باسمهم. عندما يتكلم بشار الأسد باسم الطائفة العلوية، المشكلة ببشار الأسد وليست بالطائفة العلوية. عندما تتكلم قيادة حزب الله باسم الشيعة جميعهم، فالمشكلة في قيادة حزب الله. أما الطوائف كلها مطمئنة في سوريا. يعني وهنا أنا أريد أن أقول نقطة، باعتباري تبلغت الآن أن السيد نصر الله سيكون غدا بإطلالة توضيحية. أرجو منه توضيح عدة مسائل. أولا مسألة التدخل العسكري يجب أن ينهيها وأن يوضحها بشكل تام. ثاني مسألة أرجو منه أن يوضح مسألة تواجد قيادات دينية من حزب الله في دمشق وفي عدة محافظات يجمعون أهلنا من الطائفة الشيعية ويقولون لهم أن الدفاع عن نظام بشار الأسد هو واجب شرعي. أرجو منه توضيح هذه المسألة تماما، كيف يمكن أن يكون الدفاع عن القاتل هو واجب شرعي؟ بأي مسألة، يعني بأي فكر؟ هل هو بفكر نصرة المظلوم أم بفكر انتصار الدمعة من السيف أم بهذه المبادئ التي طالما سمعناها من السيد حسن نصر الله أين ذهبت اليوم؟ من الواضح هم يحرضون أهلنا من الطائفة الشيعية على الانخراط في معركة خاسرة مع النظام، وما زال لحد اليوم أهلنا في الطائفة الشيعية رافضون لأنهم سوريون بالمقام الأول ولأنهم عانوا نفس الظلم وهم شركاء في المعاناة. المشكلة ليست مع الطوائف أبدا، والدليل لأن جميع أهالينا ما زالوا لحد اليوم يعني هناك أحد الأشخاص، واسمحي لي هنا أريد، هناك أحد الأشخاص يعني هيدا اللي بيطلعوه على التلفزيون ما بعرف شو بيعمل، يعني بيضحك هيك شوي، بيسلي، بيعمل جو، يتكلم اليوم باسم الدروز في سوريا ويحاول أن يخلق ميليشيات. بس عم تشوف إذا حزرت بغض النظر. نعم هو وئام وهاب يعني بغض النظر يتكلم باسم الدروز بسوريا ويحاول أن ينشئ ميليشيات مسلحة من الطائفة الدرزية في منطقة جرمانة والسويدة، ويحاول أن يهين كل الشعب السوري باتهامه بالمؤامرة وبالتعامل، ويتشدق علنا بأنه يزور أبو عبده رستم غزالي وأنه يأخذ ابنه ليزور بشار الأسد في قصره. يعني ما شاء الله حوله هيك رئيس اللي بيطلع عنده وئام وهاب مع ابنه في ظل هكذا ظروف تعيشها سوريا. يعني كم هو مستهتر بالأمور ليستقبل وئام وهاب في هكذا ظرف. هو حاول جر الطائفة الدرزية منذ بداية الثورة السورية إلى الانخراط مع النظام في معركته الخاسرة. الطائفة كلها رفضته، من ابنة سلطان باشا الأطرش إلى أصغر طفل في السويداء وجرمانة رفض وئام وهاب ولفظه، وتم طرده من منزل سلطان باشا الأطرش عندما حاول زيارته. اليوم يحاول بالمال الإيراني، وهذه معلومات وليست معطيات، المال الإيراني الذي استلمه وئام وهاب لبناء مشفى في مدينة جرمانة ومشفى في مدينة السويداء وسرقه وئام وهاب. واليوم دخل حزب الله بوساطة بينه وبين الإيرانيين لكي يحل المشكل وليؤمن له دفعة مادية أخرى من طهران. وهذا الموضوع أتحدى الآن أي قيادي، أتحدى أي قيادي خطيرة. عندك إثباتات عليها؟ يعني هو منه موجود ليدافع عن نفسه. هي اتهامات أتحمل مسؤوليتها. لا هو يعني أنت بتعرفي يعني هو ما بغفر حدا من شره. فأنا أتحدى أي قيادي من حزب الله أن ينفي تدخله بملف، أن ينفي أن حزب الله قد تدخل لدى النظام الإيراني لحل الإشكالية بين وئام وهاب ونظام طهران. لكي سئل وئام وهاب أن المشفيين لحد الآن لم يتم بنائهم وهم ما زالوا على الأساس وقد سحب 150% من قيمتهم، أين صرفت هذه الأموال؟ بعدين يعني عفوا وئام وهاب قبل ما بده الواحد يثبت عليه، شو بدي أثبت عليه؟ ما بدي اثبت عليه يعني يطلع اي حدا على الجاهليه على المزرعه اللي عنده بيشوف الغزلان السوريين اللي انسرقوا وبيشوف الهدايا اللي من رؤساء فروع المخابرات بسوريا. يعني انا بس بدي اقول له شغله لوئام وهاب، انه هذه اموال الشعب السوري وانت اليوم تشارك في قتل الشعب السوري بمال الشعب السوري. ايضا سيحاكم وئام وهاب، ايضا سيحاكم. طيب طبعا سيحاكم. نعم. وجه الجيش الحر مؤخرا انذار للمقاتلين الاجانب